أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الصلاة حي على الفلاح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حي على الفلاح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أذان الظهر يوم السبت في الحرم المكي. سبحان الملك.